السلام عليكم اخوان اخوات. بالنسبة لهذا الفيديو اليوم، فيديو فيه واحد الزغيده، واحد العراضه كيقدموها الشباب ديال تكاترت بتعاون مع جمعية تكاترت. واحد الزرده، يعني دوره كتقام كل سنة تقريبا. هذه الدورة الثانية ديالها اللي كتقام. نجحت الدورة الاولى بامتياز، والدوره الثانية ها هي كتقام في هذا العام ديال 2025. ان شاء الله نحاولوا حتى هي نحضر لها هذا العام. العام اللي فات ما كناش حضرنا، ما تحتناش الوقت، الظروف، وهذا العام حضرنا، وان شاء الله نتمناو ان هاد الدورات هي تكون زوينة وتكون احسن من الدورات الاخرين. كل دوره ان شاء الله تكون احسن من الدوره. وواكبوا معنا في هذا الفيديو، يعني تلقاو الفيديو غادي نوضحوا لكم كاع المراحل اللي مرات منهم هاد العراضه من الاول حتى الاخر ان شاء الله. يعني غادي يكون احواش في الاخر، غادي يكون الاكل مثلا، وغيكونوا اجتماعات ديال اصحاب الدوار. هادو الشباب ديالنا، الشباب فين هما الجيليات؟ جبتوا الجيليات؟ الجيليات ديالنا فين هما؟ كاين ياك؟ هادو الشباب ديالنا هما اللي وجدوا لهذا. هذا شنو هي بعدا؟ شنو هي هذه؟ زردة؟ شنو هي زردة؟ عندها شي سميه؟ هذه الدورة الثانية ياك؟ دازت الدورة الاولى، هذه الدورة الثانية. ما عطيتونا لا سميه لا حتى شي حاجة باش نعرفوا هادشي شنو هو بعدا. هذا الشيء كيتوثق باش نعرفوا. وكاين الزردة، المهم انا سميتها بحال العرس، بحال العرس كيتجمعوا كاملين. هذه من تنظيم ومن فكرة ديال الشباب ديال تكاترت صافي. هذه هو المهم في هذا الشيء، ودرنا بتعاون مع جمعية تكاترت ياك. هادشي اللي كاين، وان شاء الله تكون الدورة زوينة ان شاء الله. يلا ها الشباب، هادو ماشي الشباب، هادو الاطفال حتى هما كيتعلموا ياك. نتوما كتعلموا دابا باش نتوما ان شاء الله اللي غتكونوا الخلف ديال هاد الدورة ان شاء الله ياك. وعقلوا اشنو كنديروا حنا باش نتوما من بعد ان شاء الله تبعونا في هادشي صافي. يلا غنزيدكم التصوير، هذا فيديو انا نزيدكم التصوير. يلا بالنسبة للاخوان اللي متكلفين بالمطبخ، هادشي على المجمر، ها العود ها المجمر. السي عبد الله مزيان، كي داير امور؟ كلشي على خير؟ مرحبا. السلام عليكم اخوان. بسم الله. ها الاخوان ديال اصحاب المطبخ، ها طويجنات. يلا الدراري يبانوا، دوروا باش تبانوا في صحاب اللي كيغسلوا مواعن، صحاب الطياب لداخل تما المطبخ ياك السي حسن. حسن مكلف بالمطبخ، مطبخ ياك؟ المطبخ شنو كاين تما؟ طياب، كوزينه. وهنا الدراري ديال، هنا الدراري ديال ال dessert. نتوما دابا واعرين، قطع شوية وذوق شوية ياك. صحتكم. هذا الشيف ديالنا هو المكلف بالطياب. ها الحمات تبارك الله، الله يعطيك الصحة معلم. ها من الشوف هذاك الشيء باين تبارك الله، الصلاة على النبي تبارك الله. كلشي اللحم كاين، اللحم كلشي ياك، ما كاين لا دجاج لا والو. كاين الدجاج، كاين الدجاج. ما مارشينا مزيان اسيدي، الله يسخر. مرحبا سيدي. الشباب ديال تكاترت، الشباب ديال تكاترت داروا لنا هذا الحفل العام اللي فات هكذا، وعاودوا ان شاء الله العام بغينا نطوروه باش يكون كل عام يبقى ديما يكون سنوي ان شاء الله. هادشي اللي بغيت نعرف بالضبط. وعنده عطيتو شي سميه خاصو normalement يتسمى حفل شباب تكاترت. الشباب المهم خاصنا نعطيو واحد التسمية، لان الدورة الاولى دازت، الدراري هما داروا هذا الدورة الاولى دازت مزيان، الدورة الثانية هي خدامين فيها ان شاء الله. العام اللي فات دازت مزيان، والدوره الثانية ان شاء الله كنتمنى تكون احسن من ديال العام اللي فات ان شاء الله. هادشي اللي بغينا، هاد الحفلة تستمر كل عام، فيها صله الرحم، فيها ان شاء الله، فيها غادي فيها الاجتماعات ديال الجمعية. لان في العنوان درت فيها حفل ديال شباب تكاتت. بتعاون مع جمعية مع تكاتات. جمعية تكاتات. صافي، هذاك الشيء صحيح مزيان. هذاك الشيء اللي بغينا باش ما نخطئوش شي حاجة وما نوصلوش الناس معلومة وشكراً. غلط. ولكن 70% ديال الشباب ديال ديال الشباب تكاتات. الجمعية دخلت غير بواحد 20% مساندة 30 ديال بقات 30. المهم 30%. 30% من الجمعية مساندة ديال الشباب. صافي مزيان. فيهم شوية ديال التشجيع، بغينا نشجعهم باش ان شاء الله يزيدوا ان شاء الله، ونتمناو العام الجاي والدورات الاخرين يكونوا احسن من هادو ان شاء الله. تستمر كل عام ان شاء الله. شكرا سي عمر. وكنشكركم. سي عمر بزيادة. الاستعدادات ديال الشباب ديالنا قادوا جهة نوض الطبالي. السلام عليكم غساد، مرحبا بك. اولا مرحبا بيا، ماشي مرحبا بيكم دارنا، مرحبا بنا كاملين عند هذا الشبان هذا اللي كنسمعوا. اشكون الحفلة هذا نظمت الدراريات. اذا المستقبل انت كترت راه مضمون ان شاء الله تعالى. حنا شدينا على اللي قبل منا، وها هو الدراري اللي غادي يشدوا علينا ان شاء الله. غنستغل ان شاء الله الفرصة هذه، راه خدينا الاذن من عندهم. حسن، راه خدينا الاذن من عندهم باش نستغل الفرصة هاد المجموعات باش نسري الميساجات للجمعية. راه هما عطاونا الاذن. ثلاث النقاط ما فيهمش النقاش، شكون غادي يريكل الجمع العام. غنساول بالنسبة للامان، نديرو كنخلص الامان السي عمر كاتب اللي كاين هنا العاقل اللي يخلص. والنقطة الثانية راه كتنساو الفلاس الجماعات وصادقوا عليها الا كنت ما فلاسي légalisé هو سميتو كتنقر لي 500 درهم يوسف كاس يكد تيقمي 500 درهم تلقى 5 ايام اللي خدمت يكون ديال بحال مثلا وانا راه استخدم شافو سنس زيديت دواري خدمت وانا ورينا استخدم راه تيخلصها. راه مفهومه شكون هو لازم نساو الفلاس شحال من مرة. اذا سنات النقاط تين وامن غير كذا في عمر انزار النور تخلصني وخادي يدير 500 درهم الله يرحم والديه اللي باقي عنده التوريق légalisation وصيف légalisé خلاص نسى اتزل. صافي، سنات النقاط لله. الله يبارك. سي ذاك. الحاج. حسين. كما عودنا الاستاذ رشيد على التقاط بعض سيد كريم، انت يلاه جيتي اليوم ولا عاد البارح؟ لا، رجعت من الرباط. أي. رجعتي من الرباط. ضروري. مزيان. باش نحضروا معكم. لا، قال لي غادي يرجع اليوم. الله يخليك السي رشيد. مرحبا بك عندنا. فينا نصوروك انت تكون معنا. ان شاء الله. دير شي فيديو اخر. حنا نكملها معكم دابا، هاي ياك هي. صافي، انا معك. مرحبا، الله يكبر، عقبال الاخرين اللي جايين. ان شاء الله. الله يعطيك السي رشيد، بارك الله فيك. هاد السيد هذا ماشي معانا هذا. هذا ماشي معانا هذا. انت مع غانا. الخيمة كون خليتوها هكا في شهر 8 كلها ديما هكا طيبوها تيضحكوا ويمشيو. والله نباتوا فيها كاع حنا شوية ديورنا. سي حسن فاروقي ramasseur ياك؟ ماشي ديال les ballons، ديال الكيسان. الطابله ديالنا شنو تجمع فيها؟ سي رشيد، سي ابراهيم، سي عبد الله، سي حسن. سي عبد الله. سي ابراهيم. عبد الله. عبد الله، ياك عبد الله؟ سي حسن. سي عبد حسن. الله. سي سي عمران. سي رشيد. والسي رشيد. سي رشيد المصور ديالنا اللي هادو ما خمسه، هادو 6 ماشي 5 5. هذا 5:30. المهم هذا راه مجمع ديال الدراري الصغار ديال تيترجموا اللي قاموا بهذه الحيلة هذه، والحمد لله كانوا السبب ديال جمعنا هذا. وشفنا الناس وشافونا. الله يسر الامور. دابا وقت الاكل ياك، ما بقات هضره ياك، ما بقات هضره، دابا وقت الاكل. تحية نضاليه. تحية نضالية اتكاتت. سي احمد، وسي احمد معنا، سي ابراهيم معاك، سي احمد يا ما شفتو. مرحبا بك سي مصطفى. السي عمر العائلة شفتو كم تقول مشات العائلة. فين هو التوصيل؟ باقي ما جاش. السلام عليكم. واحد جوج ثلاثة اولي. هو كيبربر تا هو كيبقبق ولا كيبربر ولا كيطقطق، ما عرفتش كيدير. اولي اولي. كان جيد الحمد لله. لقيت النتيجة الجمعات من كلا الطرفين، سخت سكاد ولا خت الحمد لله. وكون غنشكا ويعني زرانين وأعراف يضنين يا العدد نتميزاري تفقد بيس غيكا يغا كورني تيميزار الغير المنطقة نغ ممكن غير المنطقة نغني تفقد بيس غير عدد الأماكن تفقد بيس غيكا ورسول تمون ميدن يغاكمون إلا الشنآن إلا الحمد لله. يمكن غيلاد يمون الشباب الشياب يزري كله اللقاء بخير وعلى خير. يكون كله غنشكت لقيس المصلحة العامة، المسائل اللي كله تدوي مدن تلقى صدقة جارية. المسألة المساهمة غوامان ولا الطرق اللي كله زين غير كلشي الحمد لله الصدقة جارية. زوجو كان كاين اللي نوفن كني غرسنا شوف مش كيسني يصرفن مش كرسول كيسني يصرفن. كذلك راه المسألة الفلكي اللي خلا المصلحة العامة غيزيسان بنادم غنخنو الحمد لله. راه نتفتخر مجموعة ديال سكن الشباب الحمد لله. راه كيس ندمجن الطريقين ديال الطريقة أوفولكي شكو ارتينين هذا رنغ ما نسكر ما نسكر المسائل كل لا بوضوح الحمد لله. يعني عدد النتائج جديد في المجموعة بشهادة الجميع ياك اللي كان الحمد لله. الدراري الله يجزاهم بخير والله العظيم راه نتفتخر صغي كان هذه حتى المبادرات تجازين الشباب السي من طبيعة الحال الصنع الشباب الله يجازيهم بخير الشباب الحمد لله. ومظلمي شعال دار الشياب الطرف هذا اي تكمل نغوا يقدر نخ الشياب وري لي الشباب يخسر حساب، يقدر نخ الشباب وري لي الشياب راه يخسر حساب. اذا الكريكه الطرف الحمد لله. المسالة اللي السودان مدنا درتي تكمل بدات تمدنا اللي مقورنين كمل فلاس الشباب، ولكن كيا وما يمكنش بنادم اللي اياسيل مشعل صغر بداية ار النهاية العمر ما يمكنش، لان بنادم راه يرمي المسائل، ولكن هادو كان يسيل يقوم طاس الدور نص ار كيخليك متوالاويه يسلك ما سنميت زيدو كان هي الرياضة اللي واللي تازالين مزنك والين ار كي غير كما بدا كل سيسلك مثلا انت صافي انت يودا غير فلاس الا يسلك يوم كل، ولكن الحمد لله مد مقورن غدرنا وسين المشعل اللي خص لك من تبرت يولي دا خص التسين وسين تدا غير الحمد لله. هالشباب الجزاء ضربي ربي تبارك وتعالى جموع اتقرب ربي المغفرة الله يسمى ربي بلادنا بفرق الله يسر ربي جميع امورنا ولا اللهم يسر امورنا وامور جميع المسلمين، اللهم اشف مرضانا واشف مرضى جميع المسلمين، اللهم اقض حوائجنا واقض حوائج جميع المسلمين، اللهم اصلح اولادنا واصلح اولاد جميع المسلمين، اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم الطف بنا في الدارين في دار الدنيا وفي دار الاخرة، اللهم حقق امالنا، اللهم حقق امالنا، اللهم اشف الامنا يا رب العالمين، اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم لا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا ارحم الراحمين يا رب العالمين، اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين. ربي تبارك وتعالى كل ما يزن ومقارن ولا ما كيجيس نسمي كل كي كان افلس نقبل ربي افلس نخلف ربي وانا يموت الوالدين ترحم ربي رحمه واسعة ان نقصر بالارواح نسمي العاليين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين ولي دارنا تندسم بحشم ربي على سنسق ربي الرضا وانا ذات الواد سنهض ربي على سنصلح ربي على سنوافق ربي وانا ولد دار اللي تفلس ربي عندي صار ربي في الجميع يوافق ربي الجميع اسس ربي الاموات الجميع اميرنا ومولانا محمد بن السادس اللهم انصره ولا تنصر عليه، اللهم انصر النصر مؤزرا، اللهم اقطع بارائه وسيوفه جميع الظلم والفساد واقر اللهم عينه بولي عهد مولاي الحسن وشد ازره بشقيقه واسم مولاي رشيد وكافة اسرته الملكية الشريفة انك على ما تشاء قدير وبالاجابه جدير، اللهم اجعل اخر كلامنا لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. دابا سلام رجال غيخرجوا باش النوبة ديال العيالات ومن بعد غادي يكون احواش ان شاء الله. تحياتي لكم السي رشيد، هادي كنشكركم على هذه الدعوة هذه، الله يحفظكم. مرحبا بكم عندنا، الله يحفظك الله يحفظك. تبارك الله السي ابراهيم، مرحبا بك السي ابراهيم ولا السي مرحبا بالاخوان اسماعيل. منصة الشرفية. كلشي سي حسن وبالجيري كحل. الله.